رمضان كريم عليكم. لو محتارة في فطار رمضاني سريع وسهل جبتلك فكرة بسيطة ولذيذة تنفع لسفرتك من غير تعب. وأول حاجة هننقعها هي اللبن. جيبي بقى أي بلح عندك وحطي عليه لبن مغلي. هنا أنا حطيت عليه اللبن المغلي عشان يدوب معانا. تاني حاجة عملتها هي العصير. جبت المانجا اللي احنا مخزنينها في الفريزر وحطيت عليها مية وسكر وعصرتهم، وبكده احنا خلصنا العصاير بتاعتنا. ولو عايزين اي وصفة هتلاقوها في فيديوهاتي. بعد كده بقى هنجيب لفة من السمبوسة، ممكن تحشيها باي حشوة عندك. انا كان عندي جبنة فحبيت محيرش نفسي وحشيتها بالجبنة اللي عندي. لفتها بقى زي ما انتوا شايفين كده وقفلتها بدقيق ومية، وقفلتها كده عشان ما تفكش معاكي في الزيت. وحاولي ان انت ما تعمليش كتير، يعني اعملي حوالي طبق بس. بجد فكرة الفطار دي ما خدتش مني وقت. وكمان عملت معاهم زبادي السحور، بجد الطعم بتاعه بيفرق كتير. وهنا حطيت كيلو لبن دافي عليهم كوباية زبادي، قلبتهم بالمضرب وصبيتهم في الاطباق وحطيتهم في فرن دافي. في الناحية التانية بقى كنت حاطة المية تغلي وسلقت فيها المكرونة، وفي حلة تانية على النار حطيت سمنة ودقيق وحمرتهم شوية على النار. هديت عليه النار ونزلت بقى بكيلو من الحليب وفضلت ايدي فيه عشان ما يكلكعش معانا. عليت عليه النار وبرضه مستمرة في التقليب. اصل ما ينفعش يا جماعة ما نقلبش في البشاميل عشان ما يكلكعش معانا. حطيت ورقتين ماجي وقلبي فيهم كويس لغاية ما يتقل معاكي. واول لما يتقل معاكي بقى انزلي عليه فلفل اسود وقلبيه كويس، ولو ناقصه ملح حطي ندعة بسيطة. ما تنسيش ان انت حاطه ماجي. وكده خلصنا المكرونة والبشاميل. وطبعا مخلصين تعصيقة اللحمة المفرومة. انزلي بقى بطبقة من البشاميل من تحت، وقلبت المكرونة بلحمة مفرومة وبشاميل كمان. وانزلي طبقة من المكرونة وطبقة من اللحمة المفرومة، وارجعي تاني انزلي بطبقة المكرونة، واخر حاجة انزلي بطبقة البشاميل وجبنة موتزاريلا على الوش. تعصيقة اللحمة المفرومة يا جماعة مش صعبة. بتقطعي بصلاية وتشوحيها في شوية زيت، وتنزلي بفلفلاية خضراء وكمان طماطم وشوحيهم مع بعض. انزلي عليهم باللحمة المفرومة والتوابل. وهنا عملت خلطة الكريسبي اللي ملهاش زي، وقلبتها في الدقيق كويس المتبل. لو عايزين طريقتها قولولي في التعليقات. انا عايزة اقولك ان انا بعتمد الخلطة دي في كل وصفاتي في البانيه علشان يطلع معايا كده مقرمش وكريسبي وبدون مجهود وكمان بدون مية ساقعة. ابدأي بقى قطعي السلطة بتاعتك واعملي طبق على القد عشان السلطة الخضراء ما تقعدش لتاني يوم، بتبقى طعمها مش حلو يا جماعة. بعد ما خلصت طبق السلطة عصرت عليها نص ليمونة. انزلي بقى بنص كوباية من لسان العصفور وعليهم شوية زيت وحمريهم، وانزلي عليهم بالشوربة وسيبيها غلوة واطفي عليها. واخر حاجة حمرتها هي السمبوسة. وبكده نكون خلصنا. هتنجزي في المطبخ ومش هتاخدي وقت. سلام.